السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله، وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان. سؤال أولمبياد الرياضيات. أوجد نصف قطر الدائرة. معنى هنا كما نرى في دائرة موجود المركز، وهذا هو المركز هتلاحظ هنا، لكن في القطر هتلاقي ايه ممتد لخارج الدائرة، يعني AC وطوله AC 5 سنتيمتر، ومنشأ بعد كده ان في موجود مثلث كما نرى امامنا متساوي الساقين، يعني اسمه المثلث ABC. عندك ان AC 5 سنتي والAB 5 سنتي، وعندك هنا قاعدة المثلث اللي هي BC بتساوي 6 سنتي. المطلوب إيجاد نصف قطر الدائرة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا لو جينا نلاحظ الدائرة، طبعا ده المركز هنا O مركز الدائرة، وبالتالي هنا النقطة دي نقطة التقاء القطعة المستقيمة أو المماس الخارجي، هنسمي هذه النقطة دي. وفي نقطة أخرى، نقطة هتكون نقطة A. هنبتدي إن احنا نصل من OE اللي هو نصف القطر اللي هنسميه R. يعني هنا هيكون معاك كده نصف القطر، طبعا بيكون ايه زي ما نرى كما نرى يبقى ال OA عمودي على ال BC، وبالتالي نفس الشيء هناخد أيضا نصف قطر هنا هيكون عمودي هنا أيضا. هنا هيكون زاوية قايمة، ده نصف قطر R، وهنا نصف قطر R. وطبعا هو عمودي لأن أنت عندك مماس، التقاء المماس مع نصف القطر هنا بيعمل زاوية ايه قائمة، فبالتالي هنبتدي من ال O أيضا نبتدي إن احنا نصل البي، يبقى او بي هنا. فتلاحظ ان الشكل اتقسم لمثلثين كما نرى امامنا. في مثلث هنا اسمه مثلث دي بي او، ومثلث اخر بي او اي. وهنبتدي نركز مع بعض ان انت عندك المثلث اللي هو موجود من الشكل في الخارج اللي هو المثلث A B C. هذا المثلث كان موجود معانا من البداية. ده بيساوي ايه الآن؟ بيساوي المثلث O B C O B C، هذا المثلث لأن هو اتقسم لجزئين مثلثين كما نرى أمامنا، زائد ايه معايا مثلث آخر A O B. يعني إذا المثلث اللي موجود معايا من البداية بقى عبارة عن مثلثين اللي هم هنحددهم بالإطار الأخضر. هذا مثلث وأيضا المثلث اللي موجود بالأسفل هنا ده. يعني أفهم من كده إن مساحة المثلث ده بتساوي مساحة المثلث اللي موجود معانا ده زائد مساحة المثلث اللي موجود معانا ده. طب بالنسبة للمثلث الكبير اللي هو كان موجود معايا من البداية A B C، طبعا انت تعلم ان مساحة المثلث بتساوي نص طول القاعدة في الارتفاع. طيب انا عايز اجيب الارتفاع لهذا المثلث اللي هو A B C. طيب هنبتدي ان احنا نركز مع بعض. انا عندي الان عندي شكل موجود معايا، مثلث هنا متساوي الساقين. يعني مثلث متساوي الساقين اللي هو المثلث ده، لو كان ده هنا 5 وهنا 5، الضلعين دول متساويين. وعندك هنا في موجود الارتفاع H عامل زاوية، طبعا هنا قايمة، هنا ده الارتفاع H. طبعا هنا المثلث A B C. فبالتالي هنا انت عندك ده 6، يبقى بالتالي اتقسم هنا 3 وهنا ايه 3. انا عايز ان انا اعمل ايه بقى؟ خلي بالك من الجزء ده، عايز اوجد الارتفاع H. فممكن ان انا اشتغل على اي من المثلثين، وليكن هذا المثلث اللي انا بظلله بنظرية فيثاغورس، بظللته هنا باللون الاخضر. فهشتغل على فيثاغورس ان انت عندك ان التلاتة تربيع زائد الاتش تربيع دي بتساوي الخمسة تربيع. تمام. فبالتالي هنا 9 زائد الاتش تربيع دي بتساوي ال25.
طيب منها ممكن ان احنا نقول ان الاتش تربيع دي بتساوي ال16. جميل، يعني اذا انا اجيب الجذر التربيعي للطرفين، فبالتالي هنا هجيب قيمة الاتش فقط هتساوي كام؟ هتساوي 4 موجب او سالب 4، بس طبعا هنا اطوال فبالتالي بنستبعد السالب، فبيكون 4 سنتيمتر. يعني افهم من كده ان الاتش هتكون طولها 4 سنتيمتر، اللي هو ارتفاع لمين؟ المثلث. فبالتالي هنجيب بقى ايه مساحة المثلث ABC اللي احنا جبنا ارتفاعه الان الاتش ب4. طبعا مساحته كانت بتساوي كام؟ نصف. مساحة المثلث بتساوي نصف القاعدة عندك اللي هي 6 في الارتفاع اللي هو 4 لسه جايبينها الان، بتساوي مساحة المثلث اللي هو اسمه OBC. المثلث اللي في الاسفل ده هيساوي هنا نصف في القاعدة اللي هي 6 في الارتفاع لا نعلمه اللي هو R. تمام. زائد معاك نفس الشيء نصف في 5 في R، المثلث اللي في الأعلى التاني ده في R. طيب هنا حاجة جميلة قوي، هنا موجود نصف وهنا يساوي وهنا نصف وهنا زائد نصف، بالسلامة الانصاص دي طيرهم مع بعض. جميل قوي، بقت 4 في 6 بكام؟ ب24. بتساوي هنا 6 R زائد كام؟ 5 R، يعني 5 مضروبة في R اللي هو الار اللي هو النصف القطر ده. يعني هنا 24 بتساوي كام؟ بتساوي 11 ار. طب انا عايز ار فقط اللي هو مين؟ ار ده عبارة عن نصف القطر. طيب نصف القطر بيساوي كام؟ بيساوي ال 24 هتقسمها لي على كام؟ هتقسمها على ال 11. 24 على ال 11 يعني نسبة تقريبية تقريبا بتساوي 2. هي مفروض 1.8 وبعدين 1.8 ونكمل، يعني ممكن نبسطها لأبسط صورة، يعني 2.2 سنتي ايه متر. يبقى إذا ده قيمة الار نصف قطر الدائرة أوجدناها. طب نلخص الكلام اللي احنا قلناه، احنا عملنا ايه من البداية؟ من البداية انت كان عندك ركزت على موضوع المركز الدائرة، فابتديت ان انت تسقط هنا عمود اللي هو هيكون نصف قطر، ونفس الشيء هنا نصف قطر. جميل. فابتديت وخدت من O ايضا وصلت لB، فحصلت على ان المثلث الكبير ده مثلثين متواجدين اللي هو OAB و OBC. ابتديت ان انت تقول ان مساحة المثلث المعطى الكبير ده بيساوي مساحة المثلثين الموجودين، وبناء عليه طب المثلث الكبير ما كانش عندي الارتفاع، ابتدينا ان احنا نوجد الارتفاع بتاعه اتش اللي جبناه اللي هو كان طلع بقى 4 سنتيمتر، وابتدينا ان احنا نوجد المساحة للمثلث الكبير بيساوي مساحة المثلث الصغير ده زائد مساحة المثلث الصغير، وابتدينا ان احنا نحسبها ووصلنا ان الار كما نرى امامنا طلعت لي بالقيمة الموجودة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.